لكافة الخلق أرسله والصلاة والسلام على من قوله للمؤمنين أفضل الهجة القائل أسر الهج الزوال سلقه وحسر الهج وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى التابعين وتابعين بإرشاد إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق تقواه وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى واعلموا أن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. وقد قال تعالى الحج أشهر معلومات ومن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يهلك الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى وتقول يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تتقوا فضلا من ربكم فإذا أفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما هديكم إن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيدوا من حيث أفاد الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا خليتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب بما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات ومن تهجل بيومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. وأخرج البخاري في صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من سجوده كيوم ولدته أمه. وأخرج البخاري عن أبي عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما وليس للحج المبرور جزاء إلى الجنة. وأخرج الترمذي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان فقر السنون كما ينفي الكير رقبة الحديد والصحاب والفدة وليس للحج المبرور جزاء إلى الجنة. ما من مؤمن يسر يومه محرما إلى قابل الشمس بسنوبه. وأخرج الطبراني عن حسن بن علي رضي الله عنه أنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إني جبان وإني ضعيف. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك بالجهاد التي لا توقف في الحج. وأخرج مسلم عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه أنه قال كتبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما رؤي الشيطان يوما هو في أصغر ولا أجهل ولا أخطر ولا أخيس من يوم عرفة وما ذلك إلا لما يرى من تنزل رحمته وتجاوز لها ذنوب الحساب. وأخرج مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال كتبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أيها الناس بين الله تعالى قد كتب عليكم الحج فهجوا. فقال رجل في كل عام يا رسول الله. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قالها ثلاثا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سروني ما تركتكم ولو قلت نعم لوجبت ولما اختلفتم إنما أهلك من كان قبلكم كثرة اختلافهم وسؤالهم على أنبيائهم. فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم وإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. الله رحم الله عبدا سمرها ساقط لأداء فريدة الحج قبل الفوات وطواف سير المهامة والبلوات والأنجال والعقبات أتى طاف بالبيت وسعى بين جبلين ووقف بالعرفات. فإن الله تبارك وتعالى يقول ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى واتقاء الوسيلة وعدنا على درجة رفيعة له والفتيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه وصلنا بالملائكة القدس وخلف بالمؤمنين من جن وإنس وقال تشريفا للنبي وتكريما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. روى أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. وفي رواية: من صلى عليه عشرا صلى الله عليه 100. ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000. ومن صلى عليه 1000 ساعمت كتبه على باب الجنة. وفي رواية: من صلى عليه 1000 كتبت له براءة من النار وبراءة من النفاق وبراءة من العذاب. وعليكم بالانكسار من الصلاة على النبي شكرا تجدوا ذلك عند الله هو خيرا وأحسن أجرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آله حق قدره ومقدار عظيم. وارض اللهم عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين، وعن صديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب سيد المعراج أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليس بني خالد أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت إلى العلا راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين واخذل من قصد المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة المسلمين ودمر أعداء الدين واجعل أموالهم وسرائرهم غنيمة للمسلمين واكتب السلام والعافية لجميع المسلمين ونجنا من كل بلاء وربا وخلاء وتعاون وسنة ووباء. تحرم من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة. واغفر لنا ولوالدنا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Abonnez-vous sur Baye Asta TV, la lumière de la feuille de Tijani.